السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم مستمعينا الكرام، مستمعي إذاعة القرآن الكريم التعليمية صوت الجامعة الإسلامية. نرحب بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج الحياة الطيبة. نسعد بالتواصل معكم ونسعد باستماعكم إلينا في حلقات هذا البرنامج الأسبوعي الذي يأتيكم في هذه الأوقات لنطرح من خلاله العديد من القضايا والمواضيع المختلفة، وكما عودناكم أن نسلط الضوء على أبرز ما يمس اهتماماتكم، ونحاول قدر الإمكان أن نتحدث عن الثقافات الخاطئة، القضايا، المشاكل الموجودة في المجتمع، ونحاول أن نقومها ونعالجها ونصوبها ونغرس بدلا منها الشيء الجميل والأمور الإيجابية في المجتمع، لعلنا نصل من ذلك إلى الحياة الطيبة. موضوع حلقتنا لهذا اليوم هو موضوع مهم نتحدث فيه في هذه الساعة، وربما هو بحاجة إلى العديد من الساعات للحديث حوله، ألا وهو أهمية التواضع في حياة المسلمين، وخاصة الذين يعيشون في مناصب إدارية، مناصب حكومية، أصحاب الجاه والمنصب والمكانة المجتمعية، والذين قد حصلوا على الدرجات العليا. هذا ما سنتحدث حوله، وإن كان التواضع يشمل جميع أبناء المسلمين، ولكن هذا ربما صفة التكبر السيئة موجودة عند البعض ممن يحملون هذه الأوصاف. في هذه الحلقة سنتحدث ونتعرف على ما هو التواضع، وكيف نعزز التواضع في نفوس أبنائنا، وكذلك مستمعينا الكرام كيف ينظر الناس إلى الذين يتكبرون، وما هي أوجه التكبر الخفية التي ربما نقع فيها ونحن لا ندري. هذه المحاور وغيرها سنتعرف عليها من خلال ضيفنا الأستاذ مصطفى الحاج علي، الداعية الإسلامي والمهتم بالقضايا التربوية والتنمية البشرية. أستاذ مصطفى، السلام عليكم وأهلا بك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. في البداية يعني موضوع التواضع هو موضوع غاية في الأهمية، ويا ليت أن نخرج من هذه الحلقة ونحن قد استفدنا، والسادة المستمعون قد استفادوا مما نطرحه عليهم من يعني كلمات ومواضيع حول هذه القضية. التواضع في البداية، ما هو مفهوم التواضع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لك وللإخوة المستمعين جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بداية كما قالوا بضدها تتميز الأشياء. إذا أردنا أن نتحدث عن التواضع فبسرعة نقول هو نقيض الكبر. الكبر هو غمط الحق، غمط وبطر الناس وغمط الحق. نعم. من هذا المفهوم نستطيع أن نقول أن التواضع هو أن يعترف الإنسان بالحق بداية. لا يمكن أن يكون الإنسان متواضعا إذا تكبر وتعالى عن الحق. هذه بداية. نعم. ثم التواضع هو اللين والخضوع في غير مهانة ولا مذلة. نعم. التواضع هو الرفق، هو اللين. لذلك الله سبحانه وتعالى مدح المؤمنين: أعزة على الكافرين أذلة على المؤمنين. الذلة هنا هي الانقياد، السلس، والرحمة، اللين، الرحمة، نعم. حسن المعاشرة. هذا التواضع، أن تكون هينا لينا. نعم. التواضع حقيقة متى يظهر ومتى نحتاج إليه؟ يظهر إذا فتحت الدنيا على إنسان ما، إذا صار ذي منصب أو ذي شأن
أو ذي أصبح قوة مشهورا ومال. ومعروفا نعم. أيضا. هنا يحتاج إلى التواضع، والتواضع الشديد جدا. النفس بطبيعتها، نفس الإنسان تحب أن ترى وأن يشار إليها بالبنان. الإنسان بطبعه يحب أن يمتدح وأن تذكر خصاله الطيبة والحسنة. نعم. بعض الناس يبالغ في هذا الأمر حتى أنه يريد أن يمدح بما ليس فيه، ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. هنا ندخل إلى منطقة الكبر وإلى منطقة الغرور. أما التواضع، إذا أتينا مثلا لنرى كيف كانت صفة النبي صلى الله عليه وسلم. كانت الجارية تأخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم ويمضي معها لا يسألها حتى يقضي لها حاجتها، وهو سيد الخلق أجمعين. هذا النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يخصف نعله بيده، وكان في حاجة أهله إذا كان في البيت، وكان يعين خادمه في الأمر، وكان يلبس ما تيسر من الثياب بغير طبعا مذلة ولا مهانة. فهذا يعني كان خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. طيب، بالنسبة للتواضع، يعني في ماذا ينبغي أن يتجلى التواضع ويتضح لدى المسلمين، لدى جميع المسلمين، وبالتحديد الشريحة الأهم منهم كما ذكرت، وهم أصحاب المناصب أو الذين يحصلون على الدرجات العلمية المختلفة، أو الذين يكونون في مكان يعني ربما مشهورين أو معروفين في المجتمع؟ يتجلى هذا الأمر إذا أردت أن تعرف الإنسان متواضع أو غير متواضع، انظر إليه كيف يكون حاله في التعامل مع من هم في نظر الناس دونه. نعم. ثم انظر إليه كيف يكون حاله في التعامل مع من هم في نظر الناس أعلى منه. إذا اختلف التعامل ذهب التواضع. التواضع أن تكون مع من هو دونك بنفس المعاملة التي تعامل فيها من هو أعلى منك. هذا هو. إذا تغيرت المعاملة هنا دخلنا إلى غياب التواضع والدخول في أبواب باب المذلة والمهانة. إذا رفق وخضع لمن هو أعلى منه كان ذليلا مهانا. نعم. وإذا تكبر على من هو دونه كان متكبرا نعم. مغرورا. يعني على كلا الحالتين يعني غير سليم. نعم. هو أن يعامل الناس كما يحب أن يعاملوه. يعامل الجميع بالرفق، باللين، بالحب. ثم التواضع هو أن تقبل الحق ممن قاله. هذه قضية هامة، مشكلة جدا اليوم عند الناس. صحيح. غالب الناس ينظرون إلى من قال ولا ينظرون إلى المقال. يا سلام. ربما يكون الحق على لسان إنسان في نظر الناس وضيع، بسيط، أشعث، أغبر. صحيح. ولا يؤخذ برأيه لأن ذلك القول قاله ذلك الإنسان. نعم. إذن أول مظهر من مظاهر التواضع قبول الحق ممن قاله كائنا من كان، بصرف النظر عن القائل. ننظر إلى القول وليس إلى القائل. نعم، ننظر إلى القول بحقيقته. هذا مظهر من مظاهر التواضع. المظهر الثاني من مظاهر التواضع ألا تمنع عدوك، ونقول عدوك، حقه مهما كانت درجة العداوة ومهما بلغت أنت من علو المنصب والمكانة.
الحق، لأنه هو أهم شيء في التواضع التواضع للحق، الاعتراف بالحق ممن قاله، وكذلك ألا تمنع الحق، ونقول عدوك لأنه غالبا النفس عند العدو نعم. تبدأ شعور الأنفة والاستعلاء والانتقام. مهم. لذلك من التواضع ألا تمنع عدوك من حقه، بل ألا تلجئه أن يطلبه. فإذا ما كان الإنسان عندك حق تؤديه. لذلك الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم قال: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. اعدلوا. الله سبحانه وتعالى رغم أنه ذكر اليهود بصفات كثيرة من صفات الغدر والمكر والخيانة وقتل الأنبياء وإلى آخره، لكنه مع ذلك ما رضي أن يعتدى على يهودي ظلما ويتهم بسرقة هو منها بريء، وأنزل 8 آيات في سورة النساء لتبرئة هذا اليهودي. فما بالك المسلمين مع بعضهم البعض. نعم. نحن أولى أن نعدل ونتواضع لبعضنا البعض. أيضا من مظاهر التواضع أن تقبل اعتذار من اعتذر إليك. مجرد أن أخطأ إنسان في حقك وأبدى عذره أن تقبله. ومن كمال التواضع نعم ألا ترد عليه اعتذاره ولا تفند فيه، وإن ظهر لك خلاف ذلك، وإنما قد جاء تقبل إليك منه ظاهره وتكل سريرته إلى الله سبحانه وتعالى. لذلك الله سبحانه وتعالى لما وصف نبيه صلى الله عليه وسلم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. لذلك في غزوة تبوك لما تخلف المنافقون ورجع النبي صلى الله عليه وسلم إليهم وجاءوا بأعذارهم نعم وهي مكذوبة وواضحة الكذب، قبلها النبي صلى الله عليه وسلم ولم يفند هذه الأعذار حتى نزل الوحي وفند أعذارهم. نعم. وأنزل سورة كاملة لفضحه. فالنبي صلى الله عليه وسلم قبل منهم ظاهرهم، وهذا من رحمته ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم. نعم. إذن هذه بعض النماذج وبعض الصور وبعض المظاهر التي يتجلى فيها التواضع. لكن هناك قضية أيضا هامة أستاذ مصطفى تتعلق ببعض الناس الذين يكونون مع الناس متواضعين وعلاقاتهم مع الناس طيبة جدا، يذهبون إلى الناس ويتزاورون مع بعضهم البعض، ولكن ذلك الشخص إذا ما أصبح مسؤولا أو إذا ما أصبح في مكانة مشهورة أو ما شابه يبدأ تتغير علاقته مع الناس ونظرته إلى الناس، ويتغير حتى في أسلوب حياته، في كلماته، في حتى علاقاته مع الآخرين. كيف تفسر ذلك؟ ما العلاقة بين المنصب وبين التكبر؟ يعني هل إذا كان الإنسان أصبح ذا منصب ينبغي عليه أن يتكبر؟ هو بداية هذا الذي يتغير حاله، أقول بشكل واضح أن الكبر بذرة الكبر والغرور موجودة في قلبه مزروعة، ولكن لم يأتي الماء الذي يسقيها. نعم. فلما جاء الماء نمت. الذي سقاها نمت وترعرعت. نعم. فهو بداية موجودة من الأصل. هي موجودة في الأصل، كما قيل: الظلم والكبر صنوان وهما نقيض التواضع ونقيض العدل. الظلم كامن في القلوب لا تظهره إلا الرياسة. يا سلام. متى تستطيع أن تقول أن فلانا عادلا؟ عبد الله بن المبارك
يقولون فلان زاهد وفلان زاهد، ويقولون أنني زاهد، إنما الزاهد عمر بن عبد العزيز، لأنه كان أميرا. أتته الدنيا فرفضها. عمر هذا قبل أن يلي الخلافة وقبل أن يلي الإمارة كانت له مشية خاصة، كان ثوبه بآلاف الدنانير، نعم. كان عطره يأتيه عطرا خاصا، كل حياته كانت تكون مرفهة، خاصة خاصة خاصة. فلما ولي الخلافة انظر تقشف وتجرد. عمر بن عبد العزيز هذا قيمت ثيابه ب12 درهما بعد وفاته، وهو يخطب في الناس، أمير المؤمنين والخليفة. نعم، خليفة المسلمين. بينما كان القميص يأتيه ب600 درهم فيلمسه فيجد فيه أثر خشونة فيرده. فلما صار خليفة كل ما كان يلبسه، عمامته وقلنسوته وقمصه وكلها ب12 درهما. يعني هو فلما ظهرت نعم الرياسة ظهر التواضع، وهذا قمة التواضع. بذرة التواضع كانت موجودة من الأصل. نعم. نعم. الآن انظر صفحة أخرى من عمر بن عبد العزيز، وهذه أنا أوجهها لكل مسؤول أن يتقي الله سبحانه وتعالى في نفسه وفي رعيته وفي أبنائه. بلغ عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه أن ابنا له اشترى خاتما ب1000 درهم، فكتب إليه عمر: بلغني أنك اشتريت فصا ب1000 درهم، فإذا أتاك كتابي فبع الخاتم وأشبع به 1000 بطن، واتخذ خاتما بدرهمين، واجعل فصه حديدا صينيا، واكتب عليه: رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. هذا عمر بن عبد العزيز، يعني هو الذي نعم لحظة لم يكن في زمانه محتاج في كل الأمة الإسلامية، بالعصر الذهبي أصبح يهم صاحب المال أين يضع زكاة ماله، لأنه لم يعد هناك فقراء. بينما اليوم في بلاد المسلمين في بعض البلدان التي تصل نسبة الفقر إلى 80%، ونسبة البطالة بين القوى العاملة إلى أكثر من 40%، تجد بعض أبناء المسؤولين ومن حولهم حول أبنائهم يرفلون في ثياب النعمة ويتصرفون في أموال الأمة وكأنهم يتصرفون في ملكهم الخاص. يعني ابن عمر هذا اشترى هذا الفص من ماله، ولكن مع ذلك والده رفض أن يكون له هذا المال، ورفض أن يتميز عن غيره من الناس. وعمر كل ما كان يلبسه ب12 درهما. فهذا أمور بحاجة أن يعني نعيد النظر فعلا في حياتنا وفي واقعنا. نعم. طيب، يعني عمر بن عبد العزيز ربما يطبق عكس النظرية القائمة في هذا العصر اليوم، إلا من رحم الله طبعا. اليوم نجد نجد الشخص تكون علاقته ويكون متواضعا ويكون إنسانا بسيطا قبل أن يصل إلى درجة من الشهرة أو من المناصب أو ما شابه. عندما ينتقل إلى ذلك تتغير حياته ويتكبر على الناس ويصبح يلبس أفضل اللباس، وتتغير معاملته وعلاقاته مع الآخرين. إضافة إلى ما ذكرت في هذا الموضوع تحديدا، يعني أنا أظن غالب الظن عندي أن الذين تتغير أحوالهم إذا وصلوا إلى مناصب أو شيء
يعني أعتقد أن لديهم شيء من النقص المرض النفسي. وشعور من عدم الثقة، وشعور بعدم الثقة في أنفسهم. لأنه كريم الأصل ألا يتغير. كريم الأصل أن يزداد لله سبحانه وتعالى تواضعا، ويشكر نعمة الله، ويتذكر قول الله سبحانه وتعالى: ولئن شكرتم لأزيدنكم. وكما هو معلوم بالشكر تدوم النعم. ونقيض ذلك إذا فتحت عليه الدنيا تذكر كم سيبلغ هو مما أوتي قارون. لا شيء. لكن ماذا حدث مع قارون عندما قال: إنما أوتيته على علم عندي؟ عندما خرج على قومه في زينته وبهر أعين الناس بمواكبه وبزينته وبماله وخدمه وخزائنه التي تنوء مفاتيحها بالعصبة أولي القوة. نعم. ومع ذلك فخسفنا به وبداره الأرض، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. نعم. لذلك عاقبة التكبر الذي هو نقيض التواضع هي عاقبة فرعون وهامان وقارون. نعم. فليختر كل إنسان أي عاقبة يريد. طيب الآن أستاذ أبو ياسر، يعني نحن ربما البعض يعرف أن من علامات التكبر أن الشخص يرفع صوته على الناس أو يتكبر عليهم، من حيث لا يذهب إلى الإنسان البسيط ويذهب إلى الإنسان صاحب المنصب المشابه له أو الأعلى منه، أو الإنسان الذي يلبس أفضل اللباس ويتبخرج في زينته. لكن أنا حقيقة قرأت قبل ذلك عن علامات التكبر فهالني ما قرأت، ربما من خلال ما قرأت شعرت أن غالبية الناس وقعوا في هذه الصفة الذميمة، لأن هناك علامات لا نعرفها ولا ندري أنها ربما تدل على التكبر. فهل تذكر للسادة المستمعين بعض أوجه الكبر التي تخفى علينا ولا ندري ولا نعرف أنها من علامات الكبر، وربما يعني تنقض أعمالنا لا سمح الله؟ النقطة الأولى في هذا الأمر تحتاج إلى صدق مع النفس. نعم. والإنسان دائما يختبر نفسه ويسألها: أنا لماذا أفعل هذا الشيء؟ ما القصد من هذا الأمر؟ سأزور فلانا، لماذا سأزوره؟ سأتحدث بموعظة، لماذا أتحدث؟ سأكتب مقالة، لماذا سأكتبها؟ إن دخل أي مدخل من مداخل النفس والهوى، الرجل يقاتل حمية، الرجل يقاتل ليرى مكانه، الرجل لكذا، أي ذلك في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. رجل ذهب ليزور أخا له في الله، فأرسل الله سبحانه وتعالى على مدرجته أي على طريقه ملكا في صورة رجل. نعم. وسأله: ماذا تقصد؟ قال: أقصد فلانا في قرية كذا، أخ لي في الله. قال: ألك عنده نعمة تربها؟ يعني بينك وبينه مصلحة تريد زيادة هذه المصلحة؟ بينك وبينه تجارة، بينك وبينه نسب، بينك. قال: لا. قال: فلما؟ قال: أحببت في الله. قال: الله، ما ذهبت إلا لأنك أحببته في الله أو معنى الحديث؟ قال: نعم. قال: فإني ملك أرسلني الله سبحانه وتعالى إليك لأعلمك أن الله قد أحبك كما أحببته. إذن هذا الرجل كان قصده وهمته لله سبحانه وتعالى. لذلك أول نقطة في قمع الكبر الذي هو نقيض التواضع أن أكون صادقا مع نفسي، وهذه أهم قضية. ومن هنا يمكن أن نعرف أن هذا الشيء الذي سنقوم به ربما يكون به باب من أبواب التكبر أو صحيح. النقطة الثانية، يعني آية
عظيمة جدا في كتاب الله سبحانه وتعالى نمر عنها كثيرا. نعم. مطلع سورة النساء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يعني كلنا في النهاية إخوة، لذلك لا يصح التعالي والشعور بالتعالي على الناس لأي سبب من الأسباب، حتى ولا السبب الإيماني. يعني لا يصح للمسلم أن يشعر أنه أعلى من الكافر، أو حتى إنما الدين أقول الكافر الكافر. نعم. لأنه أولا لا ندري ما تكون الخاتمة. ليس لدي ضمانة أنني سأموت على الإسلام وهو سيموت على الكفر. صحيح. هذا أولا. الأمر الثاني، ننظر إلى صفة النبي صلى الله عليه وسلم، كيف كان حرصه على هداية هؤلاء الناس. كم مرة عاتبه الله سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم: لا تذهب نفسك عليهم حسرات فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فكانت صفة النبي صلى الله عليه وسلم هي صفة الرحمة التي هي قمة التواضع. نعم. لذلك حتى أنا أكون متواضع أريد أن أفهم المغزى الأسمى والهدف الأسمى من رسالة الإسلام، ليست للتكبر على الناس وإنما لهداية الناس. كلنا نقول النبي صلى الله عليه وسلم قدوتنا وزعيمنا وغير ذلك من كلام. طيب ننظر في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يتعامل مع كل الناس، حتى أنه عليه الصلاة والسلام في يوم من الأيام وجد امرأة في الطريق معها حزمة حطب على الأرض، قالت له: ارفع علي يا رجل. فبدلا من أن يرفع عليها حزمة الحطب حمل هو حزمة الحطب على ظهره صلى الله عليه وسلم، ومشى مع هذه المرأة حتى يوصلها بحزمة الحطب. ففي الطريق عندما أوصلها إلى البيت قالت له: يا رجل، قد صنعت معي معروفا، وعندنا في مكة، هي من البادية أو في المدينة، رجل يقال له محمد، إياك أن تتبعه، يزعم أنه نبي. يعني تريد أن تقدم له مقابل المساعدة. فقال لها: أتعرفين محمد؟ قالت: لا، ولكني سمعت عنه. قال: فإني أنا محمد وإني أنا رسول الله. يا سلام. فقالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. وهذا جاء من خلق التواضع. صحيح. الغلام اليهودي الذي كان يلقي القمامة على باب بيت النبي صلى الله عليه وسلم، فلما توقف ذهب النبي عليه الصلاة والسلام لزيارته، فماذا كانت النتيجة؟ أسلم هذا الغلام. نعم. وأنقذ الله سبحانه وتعالى هذا الغلام من النار. بماذا؟ بتواضع النبي صلى الله عليه وسلم وبرحمته وحرصه على الناس. نعم. طيب أستاذ أبو ياسر، أيضا يعني كيف ينظر الناس إلى الشخص المتكبر؟ الشخص المتكبر ربما من أبرز الأهداف لتكبره حتى يحترموه الناس وحتى يعظموه وحتى يقدروه ويجلوه ويكون له اسم في المجتمع. وربما أنت تكون قد واجهت أحد المتكبرين. كيف ينظر الإنسان إلى الشخص المتكبر؟ هل فعلا يحترمه ويقدره ويجله، أم تكون نظرته مغايرة لما يقصد المتكبر؟ وبكل تأكيد هي مغايرة، ولكن قبل أن أتكلم عن نظرة الناس إلى المتكبر، أنا أود يعني أن أوجه سؤالا للمتكبر نفسه. بينه وبين نفسه كيف ينظر إليها؟
للأسف الشديد هؤلاء المتكبرين غالبا هم مع من هم أعلى منهم رتبة أذلاء. جبناء مم. أذلاء. مم. ما رأيت متكبرا يا سلام. يستطيع أن يصدع بكلمة الحق في وجه من هو أعلى منه، إنما رأيتهم أذلاء جبناء لا يعرفون إلا هزة الرأس. وهذا ما رأيته حقيقة بعيني. هو أمام من يظنه أعلى منه لا يملك إلا أن يوافق على كل ما يقول ويطأطئ رأسه ويهزه. ولذلك يفترض بالناس الذين أقل منه مكانة أن يعاملوه كما هو ومن ثم يعامل. هو يريد ذلك. للأسف الشديد في غياب منظومة تربوية راشدة تعلم الناس حقهم ما لهم وما عليهم، كثير من الناس تتلون وتتغير أحوالهم حسب المقام، فيمتدحون هذا المتكبر في وجهه، فإذا من ثنى وأعطاهم ظهره قصموا. وهذا من الأمراض الخطيرة في المجتمعات. وهذا المتكبر لا يجد من ينصحه، أما لو من البداية وجد يتغير الحال. قالوا في المثل البلدي: يا فرعون إيش فرعنك؟ قال: ما وجدت من يردني، ما لقيتش حد يردني. لكن هذا أيضا ليس مبرر يعني. فالمجتمع هو الذي يصنع المتكبرين من باب المداهنة الخوف، المداهنة، احفظ راسك عن التغير الدول، الحيطان لها أذان، الحفاظ على المصلحة، كذا، يبررون جبنهم وخورهم. أما نظرة الناس إلى المتكبر فهي نظرة احتقار، حتى وإن أظهروا له غير ذلك. وإن أظهروا له غير ذلك لا تجد متكبرا له احترام قلبي داخل الناس. لذلك انظر هؤلاء الطغاة عندما ينتهي سلطانهم من يذكرهم؟ لا أحد. بعض الزعماء كانت تخرج له الملايين لتهتف، فلما قضى نحبه وزالت دولته وجاء من بعده وشتمه، أنا أتكلم عن أكثر من حالة ليست حالة واحدة، وسبه على الملأ، من قام من هؤلاء الذين كانوا ينافقون وقال لهذا الذي جاء بعد الراحل: قف، لماذا تقول ذلك؟ وإنما صفقوا له وهو يشتمه ويسبه. إذن هذا المفترض أن يكون رادع للمتكبرين، أن لا يجعل الناس يتذللون لهم ويودونهم ويحترمونهم، لأن الناس إن أظهروا لهم ذلك فإنهم من خلفهم سيتحدثون تماما بعكس ما يقولونه لهم. للمتكبر إن كان يسمع أقول له: على ما تتكبر؟ انظر إلى أصل خلقك، انظر أولا وتأمل قول الله: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. أنت في يوم ما لم تكن شيئا مذكورا، لا وجود لك ولا قيمة. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتلي، فأنت من تراب ومصيرك إلى التراب، فعلى ما الغرور والكبر. نعم، وهذه الدنيا حقيرة ليس لها أي قيمة في ميزان الآخرة. طيب أستاذ أبو ياسر، إن كان من الواجب علينا أن نتواضع للجميع بدون استثناء، لكن ليس هناك فئات أولى من فئات لأن نتواضع لها ونرأف بها ونرق لها ونرحمها أكثر؟ بكل تأكيد. أنا قبل أن
يعني كلمة الدنيا حقيرة. نعم. نتوقف معها لحظة. هي إذا ما قورنت بالآخرة. نعم، وهذا ما أقصد. نعم، هي إذا ما قورنت هي تساوي صفر، لا تساوي شيء. ولكن الحياة يعني لا ينبغي أن تحتقر، لأنها هي ممر إلى الآخرة. للآخرة. فإن أحسننا الإفادة منها فنعم هي، نعم. وإن أسأنا كانت هذا هو الوبال الذي نجنيه على أنفسنا. نعم. التواضع طبعا هو الأصل فيه أن يكون للمستضعفين، للفقراء، للبسطاء. هذا هو وليس العكس. التواضع كان النبي صلى الله عليه وسلم يحلب شاته وهو نبي. أبو بكر رضي الله عنه لما ولي الخلافة كان قبل ولاية الخلافة يمر بامرأة عجوز عندها شاة فيحلب لها شاتها وينظفها ويطعمها. فلما ولي الخلافة ظنت المرأة أن لن يعود أبا بكر لن يعود، فوجئت وإذا بأبي بكر على موعده الذي كان يأتي قد جاء، لم يتغير. فهذه صفة النفوس العظيمة. نعم. النفوس الكريمة. أنا يعني وضعت صورة على صفحتي للفيس، ونستشهد الآن بمن نصمهم بالكفر. نعم. رئيس وزراء هولندا يذهب إلى عمله على دراجته، موجود الصورة. رئيس وزراء بريطانيا يركب المترو ويقف على الباب. نعم. لم يقف له أحد من أجل أن يجلسه، ولم يتقدم أحد لينافقه ولا ليتملس منه. وكما الحال في رئيس الوزراء الكندي. أرسل لي صديق على الخاص صورة وزير المالية الألماني وزير المالية يذهب إلى عمله بالدراجة، وقال لي هذا يذهب إلى عمله بالدراجة وبلده تنتج سنويا 1,000,000 سيارة مرسيدس. فولكسواجن سيارة يعني. نعم. إذا كان الناس بعقولهم وبفكرهم وصلوا إلى هذه الدرجات من التواضع ومن الإحساس بالمسؤولية، أليس من يقولون أننا ننتمي إلى خير أمة أخرجت للناس، ومن يقولون أننا أمة الأستاذية للعالم، أليس الأولى بهم أن نقدم نحن هذه النماذج؟ نعم. لماذا نظل نتحدث في التاريخ؟ متى سنسقط تاريخنا إلى واقعنا؟ متى نقول للناس ها نحن، ليس ذاك عمر ابن الخطاب ولا عمر ابن عبد العزيز ولا أبو بكر رضي الله عن الجميع؟ متى سنقول للعالم الذي يعيش بيننا الآن ها نحن المسلمين، نعم، المتحابين المتعاونين المخترعين المتواضعين، الذين نضحي فعلا في سبيل المصلحة العامة بمصالحنا الخاصة وبراحتنا، ونحن نشعر بهم الناس ومصاب الناس ونعيش مع الناس وللناس. نحن أولى بهذا الكلام. نحن أولى أن نجد اليوم من يقول من المسلمين في بلاد نعم الفقر. بعض رؤساء المسلمين وجدوا عنده الذهب بالأطنان وشعبه يحترق من الجوع. نعم، يعني حقيقة نتمنى هذه الرسالة أن تصل إلى السادة المستمعين وأن تصل إلى المعنيين، وكما تفضلت لا ينبغي علينا أن نعيد أمجاد
وأن نتذكر العظماء من المسلمين الذين أسسوا للحضارة، وهم أول من يعني أسس هذه الحضارة التي نعيشها. يجب علينا أن نسقط هذا الأمر على واقع حياتنا، ويعني يا ليت أن نتعلم من الغربيين والأوروبيين الغير مسلمين من أخلاقهم ومن تعاملاتهم. طبعا نتحدث عن أصحاب المناصب المسؤولين، كيف يتواضعون إلى شعوبهم، وكيف يسيرون بدون تكبر، بدون شيء، يتعاملون كأنهم أناس عاديين، ليس أناس مسؤولين، رؤساء وزراء أو رؤساء دول. فإنه ليس غريبا عليهم أن يتطور وأن تنهض أمتهم طالما هم هكذا، ونحن أيضا ليس غريبا أن يكون هذا حالنا طالما يعني المسؤولون وللأسف الشديد كثير من الناس بهذا الحال. أشكرك جزيل الشكر الأستاذ مصطفى الحاج علي، الداعية الإسلامي والمهتم بالقضايا التربوية والتنمية البشرية. حدثنا حول موضوع التواضع وأهمية التواضع في حياة المسلمين. شكرا جزيلا لك. عفوا، حياكم الله وبارك الله فيكم. وفي الختام مستمعينا الكرام، تقبلوا تحية فريق العمل من الهندسة الإذاعية الزميل شادي سمارة، وهذه تحياتي من الإعداد والتقديم عبد الله علوان. شكرا لطيب المتابعة والسلام عليكم. وعليكم السلام.